طيب عادي خالص، عادي الاهلي بيفوز على الاسماعيلي برباعيه ويكتسح ويعصر المانجا الاسماعيلويه، ولكن عادي، ما مش قلقان ولا خايف خالص على فكره. يعني الماتش اللي جاي بالنسبه لمباراتنا احنا مع الاهلي، انا بص كده كده يا معلم، بالنسبه للمنافسه انا مش حاسب نفسي كمنافس مع الاهلي وبيراميدز او منافس للاهلي عموما. دلوقتي خلاص انا اخر سنتين مركز تالت رابع بلعب الكونفدرالية، الحمد لله على قد الدنيا ماشية. فانا الموسم ده ايه الجديد؟ يعني ايه اللي هيتغير؟ ان انا ادخل بقى كمنافس مع الاهلي؟ لا، هو منافس الاهلي دلوقتي هو بيراميدز. فانا زي ما قلت لك عادي ومش قلقان ومش خايف من المباراة اللي جاية، بس انا مرعوب. يعني ولا قلقان انا مرعوب. ليه بقى؟ لان احنا كزمالك في الفترة الحالية، انت المنافس المفروض اللي بينافس على الدوري بيراميدز كلك واداك ثلاثة على الواقف وعلى الرايق وعلى الهادي. فتخيل انت الاهلي اللي جايب بقى صفقات وواصل دلوقتي لمرحلة فنية متكاملة، ولاعيبة رجعت من الإصابات زي وسام أبو علي. فأنت بتتكلم في لعيبة وفريق متكامل. يجي لنا احنا بقى لكابتن زيزو بقى ليزو وال100 مليون اللي عاوزهم، كابتن كاتونجا لقطة، عبد الله السعيد جده. فانت بتتكلم في لعيبة يعني الفريق عامة لا يعني الفرق بيننا احنا كمنافسين بعيد خالص. فالمباراة اللي جاية هقعد اتفرج عليه يا معلم، ايدي كده في جيبي. والله العظيم قدمنا نتيجة ايجابية وده اللي اشك فيها. قدمنا ما قدمناش فخلاص مش هتفاجئ ان انا خسرت، لان الطبيعي والعادي ان المباراة اللي جاية ان انا اخسر والاهلي يفوز عادي. زي النهاردة بالظبط الاهلي بيفوز على الاسماعيلي فوز مستحق، فوز بأداء، فوز بكل حاجة انت عاوز تقول قول. ب4-0. شفنا الهدف الاولاني ضربة جزاء مروان عطية، ركلة جزاء صحيحة، بعد كده ركلة جزاء تانية صحيحة بتضيع من حسين الشحات، وركلة جزاء لحسين الشحات اصلا الحكم ما حسبهاش. وبعد كده امام عاشور بيسجل التاني، ثم بعد كده بنشوف الاهلي ويسجل التالت. شفنا بعد كده الهدف الرابع واحمد رضا اللي بيختم اهداف الاهلي النهارده، واول اهدافه مع الاهلي في تاني مباراة ليه. ولكن مارسيل كولر، الناس اللي البعض اوقات يهاجموه واوقات يشيدوا بيه، انا اللي طول عمري بشيد بيه. الراجل ده يمكن في بعض الاوقات كان بيبقى فيه حتة كده فنية مش بيكون مركز فيها، او النتائج مش بتبقى ماشية لصالحه، ولكن في النهاية الراجل ده دايما منافس على الدوري، منافس على افريقيا. الراجل ده بيروح كاس العالم، الراجل ده بيقدم اداء، الراجل ده على قد ما بيقدر بيحاول انه يدخل كل اللعيبة في التيم، ما بيخليش حد بعيد. الا بقى لو انت كلاعب عاوز تبقى بعيد فخلاص. فالحقيقه شابوه لمارسيل كولر. اما بالنسبه بقى للعيب اللي لحد دلوقتي من كتر تركيزه خلاص يا معلم، يعني هو خد الكلمه من كاتونجا بتاعنا لقطه، وهو امام عاشور اللي مقدم اداء حتى الان اكتر من رائع، واكتر لاعب مؤثر في النادي الاهلي هو امام عاشور، اللي دلوقتي بيسجل 9 اهداف، هداف الدوري، رايح يا معلم وطايح على اي حد وبيدوس على اي حد قدامه. فامام عاشور هفضل اقولها واكررها، اكتر صفقة مقهور عليها هو امام عاشور. صفقة القرن حرفيا هو امام عاشور فقط لا غير. فوز الاهلي النهارده على الاسماعيلي فوز مستحق، فوز يعني طبيعي جدا، عشان بس الناس اللي ممكن تقلل من الفوز او تقول لك حكم ومش حكم، لا مفيش النهارده اي اخطاء، بالعكس كان الاهلي ليه ركله جزاء اساسا الحكم ما رجعش للفار ولا حسبها، رغم ان هي كانت قدامه بتاعت حسين الشحات. ولكن فوز مستحق، الاهلي طبيعي وعادي يفوز على الاسماعيلي، الفريق المهلهل فنيا خالص وبعيد عن المنافسه لسنوات بعيده، و15 سنه الاسماعيلي مش قادر يفوز على الاهلي. والنهارده كمان الاهلي يستمر في سلسله الفوز على الاسماعيلي، ويجي واحد براس معزه يقول لك هو الاهلي مش عاوز يروح يلعب في اسماعيليه ليه؟ هو خايف ولا ايه؟ وكفايه عظمه لحد كده.